السلام عليكم اصدقائي الطلبة والطالبات. في هذه الحلقة هذه اللي كتخص ال module ديال la fiscalité d'entreprise، اليوم غادي نشوفوا ان شاء الله étude de cas فيما يخص l'impôt sur la société اللي كتخص متدربي او les stagiaires de l'ESTA، اي les stagiaires de la branche gestion des entreprises، technicien spécialisé en gestion des entreprises. حنا كنعرفوا actuellement que راه هاد ال filière هادي عندهم examen de fin de formation، وخصصنا لهم هاد الحلقة هادي ان شاء الله والحلقات اللي جاية اللي غتخصهم. كذلك ما غاديش ننساو بان غادي يكونوا حلقات غتخص les étudiants de la faculté économie gestion اللي غادي نطرقوا فيها عفوا la comptabilité des sociétés. donc غيكون عندنا كذلك l'analyse financière في هذا الباب هذا. donc غادي نبداو في هاد التخصصين ان شاء الله في هاد الشهر ونصف اللي بقات تقريبا على الامتحانات، او شهر و20 يوم تقريبا. نتمنى هاد الحلقات هادو اللي يكونوا نالوا الاعجاب ديالكم وتستافدوا اكثر. donc غادي نبقى ان شاء الله في هاد الحلقة هادي كما ذكرت la fiscalité d'entreprise، l'impôt sur la société، étude de cas. donc غادي نشوفوا l'étude de cas اللي كتخص Élégance SARL. donc Élégance SARL، donc Élégance SARL est une société, un capital 500 000 dirhams, totalement libéré, spécialisée dans le prêt-à-porter masculin. Elle a été créée en 2005 dans la zone industrielle de Berrechid par M. Boula, gérant et associé de 75% de capital, et M. Salhi, associé à 25%. Elle écoule sa production sur le marché local en 31-12-2019. La société a dégagé un résultat comptable bénéficiaire. Donc, عندنا le résultat comptable bénéficiaire 105 320 dirhams. Des états de synthèse de la société se dégagent les éléments suivants. Donc, عندنا parmi les produits, on relève donc عندنا les montants hors taxes، les ventes بالمبلغ ديال 31 مليون و 600 الف درهم، produits accessoires 298 الف درهم، produits financiers 70 الف درهم، produits de cession d'immobilisation 785 الف درهم. Les produits financiers se composent des éléments suivants: عندنا l'intérêt net وعندنا dividendes reçus d'une autre société، 30 ألف درهم بالنسبة ل l'intérêt net وكذلك 40 ألف درهم بالنسبة لل dividendes. donc بالنسبة parmi les charges، salaire brut annuel de monsieur Boulami 120 000 درهم، honoraires de l'expert comptable 24 000 درهم، achat d'un outillage amortissable sur 3 ans 15 000 درهم hors taxe، intérêt sur des crédits bancaires de trésorerie calculé au taux de 12.5%، 19 850، intérêt de compte courant d'associé de M. Salhi, créditeur durant l'année 2019 d'un montant de 100 000 dirhams rémunéré au taux de 11.25%, le taux autorisé est 2.25%، une dotation ou amortissement d'une machine faisant l'objet d'un contrat de crédit bail 21 000 dirhams، amortissement d'un véhicule Peugeot 308 utilisé par le responsable de production. Elle a été acquis le 5 mars 2019 pour الثمن ديالها 385 ألف درهم TTC. La dotation est passée en comptabilité est de 385 ألف درهم fois 20% غتعطينا 77 ألف درهم. Une dotation amortissement d'un véhicule utilitaire acquis le 2 juillet 2019، عندنا le prix ديالها 180 ألف درهم hors taxe، calculé comme suit. Donc 180 ألف درهم fois 25% عطاتنا 45 ألف درهم. Provision pour créances douteuses calculée au prorata de 20% des impayés de l'exercice 2019، soit une dotation 85 ألف درهم. Provision pour risque d'incendie، provision pour garantie donnée au client، donc عندنا المبلغ ديالو، majoration pour paiement tardif de la TVA de mois de mars 2019، frais engagés lors de la réception donnée par M. Boulami pour la négociation de son l'inauguration de son habitation principale. وعندنا كذلك don à la fondation Mohamed V. Pour la solidarité par chèque, 20 000 dirhams. Achat de 250 cadeaux distribués à la clientèle. Donc, et la fin, une créance sur un revendeur en liquidation judiciaire totalement irrécouvrable. TTC, le montant TTC. المطلوب منا هنا اخواني الطلبه و les stagiaires, détermination de résultat fiscal de la société. Donc كيفاش غنتعامل مع ال résultat fiscal؟ اولا غادي نكريي هاد le tableau ولا ندير ن établir هاد le tableau هذا. اولا كنبدا بال résultat comptable. Donc دائما الا كانت bénéficiaire، الا كانت موجبه او لا عندي bénéfice، كنديرها في ال réintégration، وإلا كانت عندي perte كنديرها في déduction. Donc هنا الا رجعنا l'exercice اخواني، اش غادي نلقى؟ غادي نلقى في le début ديال l'exercice قالوا لنا بان الشركه حققت واحد résultat comptable bénéficiaire، donc عندها ربح، عندها واحد ال bénéfice. Donc directement غنحط هذا المبلغ هذا ديال le résultat comptable 105320، غنحطها في ال réintégration. من بعد كنبدا ب les produits. Donc لاحظوا معايا اخواني، les produits شنو عندنا فيهم؟ Donc لاحظوا معايا، les produits عندنا فيهم les ventes، d'accord. اولا les ventes، غنسول راسي واش هاد les ventes هادو واش produits imposables ولا non imposables؟ الا كانوا produits imposables ما كنزيدهم ما كنقصهم. علاش؟ لان هاد الطابلو هذا شنو فيه اخواني؟ باش نعرف المساله كيفاش غنخدمها، هذا الطابلو فيه ال réintégration، يعني فيه كل ما غادي نزيدوه، يعني كاع العناصر اللي غادي يتزادوا كنحطوهم في ال réintégration، وكاع العناصر اللي غيتنقصوا كنحطوهم في ال déduction، يعني ب le moins. شنو هو produit imposable؟ Produit imposable هو واحد ال produit اللي خاضع للضريبه، غادي يخضع للضريبه، غنحسبوا عليه الضريبه. وملي كنقول produit imposable، automatiquement كيحترم الشرط من الشروط، automatiquement تيكون في ال classe 7، يعني في la classe 7 في ال plan comptable. الا مشيت le plan comptable غنلقى les ventes بصفه عامه كاينين في ال plan comptable، يعني ce sont des produits اللي هما imposables، يعني خاضعين للضريبه. اي حاجه كاينه في ال plan comptable، يعني كتحترم les règles comptables وما عندناش فيها مشكل نهائيا، فكنسميوها produit imposable الا كانت في la classe 7، d'accord. حيت ملي كنجيو لل CPC، مناش كيتكون CPC؟ من les produits و les charges، المصاريف والمداخيل. Donc هادوك les produits الا كانوا عاديين، محترمين les règles comptables ومحترمين les règles اللي هضرنا عليهم من قبل. شنو هما les règles اللي خصهم يتحترموا؟ اولا هذيك الحاجه خصها تكون comptabilisée، مسجله في la comptabilité، ها ال règle الاول. ثانيا خصها تكون rattachée على l'exercice، يعني تابعه للعام اللي حنا فيه، ماشي حنا خدامين في 2019 وتمشي تحط ليا شي عنصر من les produits ولا من les charges اللي تابع ل 2018 ولا تابع ل 2020، يعني ما تابعش العام اللي حنا فيه. Donc هنا ما احترمناش les règles comptables. هذا القاعده الثانيه، rattachée l'exercice و comptabilisée وتكون justifiée. هذيك الحاجه اللي غنشري ولا غادي نخلص تكون justifiée، عندها la justification، حيت الا ما كان justifiée ما غتقبلش في la comptabilité، d'accord. خصنا نديجاجيوها، خصنا نحيدوها، d'accord. Donc خصها تكون justifiée، d'accord، rattachée l'exercice و comptabilisée، d'accord. يعني هادو بالنسبه les produits. Donc الا مشيت les ventes غنلقاه produit imposable، donc ما غندير ليه والو، ما غنقصو ما غنزيدو، donc rien faire. بالنسبه لل produit accessoire، تا هو produit imposable. Produit accessoire، الا مشيتو لل classe 7 اش غتلقاو؟ غتلقاو transport، vente de produits accessoires. Vente de produits accessoires يعني اللي داخلين فيها transport، reçu، كاع الحوايج اللي غنشدهم انا كيتسموا vente de produits accessoires، فيما يتعلق ب l'emballage، فيما يتعلق ب transport اللي انا غنتخلص فيه، ماشي نخلصو، نتخلص فيه. Donc هاد ال produits accessoires راه داخلين في la classe 7، d'accord، ومحترمين les règles، ما عندنا معاهم حتى شي مشكل، ما كاينش شي مشكل هنا. Donc produit تا هو produit imposable. Donc اخواني، خلاصه القول، ملي كنقول produit imposable يعني راك ما غتزيدو ما غتنقصو، خليه، دير ليه produit imposable وخليه. ملي تسمع produit non imposable، هذيك الساعه غتحطو في déduction، لان هذا ال produit ما خاضعش للضريبه، خصنا نحيدوه، خصنا نديجاجيوه. باش كنديجاجيه؟ كنديرو في déduction، d'accord، حيت ما احترمش شي قانون ولا شي règle من les règles اللي قلنا قبل، d'accord. Donc هذا بالنسبه لل produits accessoires. Produits financiers، intérêts nets. نجيو نهضروا على هاد l'intérêt net الاخوان. ما ما عارفينش، الاغلبية ما عارفش هاد المسالة هادي. خصني نعرف شنو هما الشروط في كل عنصر من العناصر، كل عنصر عنده les règles ديالو، الشروط ديالو. l'intérêt net، كيقول لك اودي les intérêts خصهم يتسجلوا في la comptabilité، يتكونطابيليزاو ويتحطوا في la comptabilité à leur montant brut، d'accord؟ pour leur montant brut، يعني خصهم يتحطوا brut، d'accord؟ brut بمعنى راه خصو يتحيد منهم شي حاجه، d'accord؟ او لا عفوا، خصهم يتحطوا كاملين مكمولين، ما ناقصهم حتى حاجه. ذكروا معايا اخواني، الا بغيت مثلا رجعنا لل salaire، داكشي ديال les salaires، الا بغيت ندوز من ال brut لل net، كنشد le brut كنقص منه شي لعيبة باش كيعطيني le net، d'accord؟ هنا تيقول لك ما خصكش تنقص شي حاجه، خاص هاد ال montant هذا ما يتحطش نت، هاد l'intérêt خصو يكون brut، يعني ما تنقص منه والو، يبقى هو هو. هاد السيد اش ناقص؟ ناقص le retenu à la source، واحد القيمة ديال le retenu à la source، d'accord؟ مشى ناقصها. حنا شنو خصنا نديرو الا بغينا نصححو هاد الحاله، هاد la comptabilité هادي؟ خصنا نزيدو هذيك الحاجة اللي نقص هو، نغيانتيغريوها، نزيدوها باش ندوز. شوف عقل معايا مزيان، باش ندوز من ال net لل brut خصني نزيد شي حاجه، وباش ندوز من ال brut لل net خصني نقص شي حاجه. هو كان خصو يديكلاريهم في la comptabilité brut، مشى ديكلاراهم نيت، يعني راه نقص شي لعيبه، حيدها. هو ما خصوش يحيدها. شنو هي الحاجة اللي خصو؟ la retenue à la source de 20%، واحد القيمة ديال la retenue à la source في القيم ديال les intérêts bancaires، كتسمى la retenue à la source ديال 20%، n'est pas libératoire de l'impôt، ما معفياش من الضريبه. les intérêts doivent être déclarés pour leur montant brut. اش غندير انا في الحساب؟ غنشد le montant brut، ها هو 30000 درهم، نقسمها، d'accord؟ حيت عاطيني 30000 درهم، نقسمها على 0.8 باش تحول ليا brut، d'accord؟ ها هو 37500 brut، وغنضربها في la retenue à la source، 37500 في 20% غتعطيني 7500. هذيك القيمة اللي نقص هو راه هي 7500، ما خصوش ينقصها، حنا غنزيدوها، غنديروها في la réintégration. donc فين ما يعطيكم اخواني les intérêts nets اللي كيجيونا ولا اللي كنتخلصوا فيهم من عند شي حد اخر، soit شي société وهذا، وغنهضر لكم على الشروط ديال les sociétés، فخصنا نحولوهم brut، نشدوهم نقسموهم على 0.8، هذه قاعدة fixe باش يتحولوا brut. ملي نحولهم brut كنشدهم كنضربهم في 20%. 20% شنو هي؟ هي la retenue à la source. هذه فين ما تكون عندكم les intérêts nets، c'est bon، كنحسب la retenue à la source وكنغيانتيغريه. نذكر علاش؟ لانني هاد السيد كان خصو يحطهم brut، هو حطهم نيت، يعني ناقص شي حاجه. انا باش نصحح هاد المشكل كنزيد هذيك الحاجة اللي نقص، كنغيانتيغري هذيك الحاجة اللي نقص، حيت قلنا شنو هي la réintégration؟ هي شي حاجة خصها تزاد، وشنو هي la déduction؟ هي شي حاجة خصها تنقص، خصها تحيد، ما خداماش، c'est bon. dividende، dividende شنو هو الاخوان؟ dividende هو la part des associés، القيمة ولا النصيب ديال الشركاء. حنا واحد ثلاثة الناس مشاركين في واحد la société، كل واحد كتجيه في الاخر العام كتجيه النصيب ديالو، الحق ديالو. داك الربح كنشدوه ونقسموه، داك le bénéfice كنشدوه ونقسموه على les associés، على الشركاء، d'accord؟ باش في الاخر كل واحد كيدي نصيبو. هذاك النصيب اللي كيتعطى لكل واحد كيتسمى ال dividende. وهذا ال dividende في l'IS اش كيقول لك؟ il bénéficie ولا bénéficie d'un abattement de 100%، exonération. ملي كنقول abattement هي exonération، يعني معفي. هاد ال dividende معفي من الضريبه، ما نخلصوش عليه الضريبة في 2019 pour éviter la double imposition. شنو هي la double imposition؟ نهضر لكم. هاد ال dividende متعلق بال résultat net ديال العام اللي فات، ديال 2018. هاد ال dividende متعلق بال résultat net ديال 2018، يعني راه خضع للضريبه العام اللي فات. اش خصني ندير ليه انا في 2019 باش ما يعاودش يخضع للضريبه جوج مرات؟ خصني نحيدو، نديرو في ال déduction، d'accord؟ باش ما يخضعش للضريبه deux fois خصني نحيدو، نديرو في ال déduction، خصو يتنقص لانه produit exonéré 100%. Pour éviter la double imposition، باش ما نخضعش للضريبه جوج مرات، لان هاد ال dividende، هاد الارباح اللي غتقسم في هاد العام اللي حنا فيه مثلا، اللي هو 2019 مثلا، هاد الارباح اللي غتقسم في 2019 راه هما الارباح ديال 2018، d'accord؟ وغيتفرقوا هاد العام. Donc هاد ال dividende راه جزء من ال bénéfice، جزء من ال résultat net، وخضع للضريبه العام اللي فات. ما يمكنش يبقى عندنا هاد العام مع les produits، خصو يتنقص، d'accord؟ خصنا نحيدوه، اللي هو لانه exonéré 100%، معفى، معفي. C'est bon؟ هادي فيما يخص les produits. ندوزو دابا les charges. Les charges اخواني، عندنا le salaire brut de dirigeant. Le salaire brut de dirigeant، غنرجعو شكون هو هذا ال dirigeant، d'accord؟ سمحوا لي، dirigeant هو بولامي. سمحوا لي على هذا الخطا هنا، الخطا المطبعي. بولامي gérant ولا dirigeant، d'accord؟ مزيان. ال salaire ديال هذا السيد هذا فهو dirigeant. شنو هو dirigeant؟ يعني مدير. يعني هاد السيد راه خدام في la société، هاد السيد راه كيزاول واحد المهمه، كيزاول واحد الخدمه، خدام في الشركه. Donc le salaire باش كيتعتبر déductible، نعاود نذكر اخواني هاد القضية ديال déductible و non déductible، ما كيفهموش الاخوان. ال charge اللي هو déductible هو ال charge العادي اللي كاين في la classe 6 واللي كيحترم هاد الشروط اللي غنقول لكم: charge اللي هو comptabilisée، وال charge اللي هو justifiée، وال charge اللي هو rattachée à l'exercice، d'accord؟ وال charge اللي كينقص لينا، كيدير la diminution de l'actif net، كينقص لينا من l'actif. هاد les charges هادو اللي محترمين هاد القواعد فكيتسماو charges déductibles. وملي كنسمع كلمة charge déductible ما كنحطها لا في ال réintégration لا في ال déduction. شنو هي كلمة déductible؟ هما les charges اللي كيتنقصوا. غتقول لي او منين كيتنقصوا هاد les charges؟ Les charges اللي كيتنقصوا من les produits. ملي كنبغي نحسب ال résultat net، اش كندير الاخوان في ال CPC؟ ملي كنبغي نحسب ال résultat net كندير les produits moins les charges. هادوك العناصر اللي كيتنقصوا كيتسموا les charges déductibles. وملي كيكون charge déductible راه ما كان réintégrer ما والو، d'accord؟ وإلا سمعت charge non déductible، يعني شنو هي ال non déductible؟ اللي ما كيتنقصش من ال produit. ملي كنبغي نحسب ال résultat net ما كنشدش هذاك العنصر ونحيدو من les produits، donc ما كيتنقصش. Les charges اللي ما كيتنقصوش في ال CPC كنسميهم charges non déductibles. وملي كنسمع charge non déductible خصني ن réintégrer، d'accord؟ خصني ن réintégrer. غنشوفوا هاد ال salaire هذا واش déductible ولا non déductible. هاد ال salaire، le salaire est déductible tant qu'il constitue la contrepartie d'un travail effectif. هنا هاد السيد هذا، هاد ال salaire، هاد الخلاص ديال هاد السيد راه charge déductible. علاش؟ لان هاد السيد خدام في الشركه، ياك؟ يعني كيزاول واحد المهمه، un travail effectif. يعني هذيك الفلوس اللي كتعطاه راه ما كتعطاهش غير لله في سبيل الله، كتعطاه حيت خدام، d'accord؟ نعطيكم واحد القضيه: الفلوس ولا les charges اللي كيكونوا متعلقين ب l'activité de l'entreprise وكيكونوا متعلقين بالخدمة ديال الشركة كيتسموا charges déductibles، d'accord؟ امتى هاد ال salaire هذا يكون ماشي منطقي، ماشي عقلاني، وما غتدخلوش الشركة في la comptabilité ديالها؟ الا كان ال salaire ديال شي واحد ما خدامش في الشركه، هنا اش غنسميه؟ غنسميه charge non déductible وغادي ن réintégrer، غنديرو في la réintégration، d'accord؟ خصني ن réintégrer حيت l'entreprise ما غتزيدوش في la comptabilité، ولكن راه صارف الفلوس من فلوس الشركه، d'accord؟ الا كانت عندك شي زوجه مثلا وخلصتيها وهي ما خداماش في الشركه، خلصتيها من فلوس الشركه، المفتش ديال الضريبة اش غيدير؟ غيقول لك هاد الحاجة ما زدتيهاش في la comptabilité، خصك تزيدها ليا في ال fiscalité، حيت خرجت من فلوس الشركه. حيت la comptabilité ما غتقيدهاش. علاش؟ لان la comptabilité كتشوف غير الحوايج اللي عندهم علاقة ب l'exploitation ديال l'entreprise، بالخدمة الشركه. مدير ديال الشركة شرا لمرتو cadeau وكذا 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 وخسر عليها الفلوس من فلوس الشركه، هذه ما غتسجلهاش في la comptabilité. ولكن ملي كيجي مفتش ديال الضريبة وكيتحقق من les comptes وداكشي، كيقول ليه زيدها ليا هادي واخا ما عندهاش علاقة ب l'exploitation de l'entreprise. هذاك الشيء علاش كتسمى réintégration. Réintégration هي شي حاجة كنزيدوها. C'est bon. اذا ال salaire ديال ال dirigeant charge déductible، ما غنديرو لا في ال réintégration لا في ال déduction. علاش؟ لان il existe un travail effectif. Or, le bénéficiaire assure la gérance de la société. Charge est déductible. D'accord. هاد السيد راه كيسير الشركه، خدام. Honoraires de l'expert comptable، هذا charge fiscalement déductible تا هو، ما غنديرو لا في ال réintégration ولا في ال déduction. علاش؟ L'honoraire de l'expert comptable راه عندها علاقه ب l'activité de l'entreprise. غنعاود لكم الشروط الاخوان. ال charge باش يكون déductible، ما نزيدو ما نقصو، خصو يكون comptabilisé، rattaché à l'exercice، justifié، كيدير la diminution de l'actif net. ونزيدكم شرط خامس، هو ان هاد ال charge هذا خاصو يكون lié à l'exploitation de l'entreprise، يعني يكون عنده علاقه بالخدمه الشركه. هاد ال charge هذا باش يكون déductible، ما غنزيدو ما نقصو، خصو يكون عنده علاقه بخدمه الشركه. ما عندوش علاقه بخدمه الشركه، غادي ندير ليه la réintégration. C'est bon. هاد l'honoraire de l'expert comptable، الا مشيتو معايا ال plan comptable غتلقاوها في la rémunération d'intermédiaire honoraires، غتلقاوها في classe 6، يعني راه charge déductible عندها علاقه، غتلقاوها في les charges d'exploitation، يعني عندها علاقه بالخدمه الشركه. Donc charge déductible، ما غن réintégrer وما نديرو ليه déduction. Achat d'un outillage، petit outillage. Petit outillage غنلقاوه في la classe 2، ماشي في la classe 6. ها انتم حضيو معايا راسكم، ماشي في la classe 6، في la classe 2، يعني كيتعتبر immobilisation. D'accord. هنا اي حاجه ما كتنتميش la classe 6، d'accord، كتعتبر charge non déductible. علاش؟ لان ال justification اللي غنقول هنا شنو هي؟ Un élément de bilan. Il s'agit d'un élément inscrit dans un compte d'immobilisation. هاد ال petit outillage هو داك ال matériel outillage اللي كاين في ال classe 2. اذا c'est un élément de bilan، ماشي c'est un élément de CPC. ملي كيكون charge متعلق بال CPC كنقول déductible، charge déductible، لان كاين في la classe 6. هذا ما كاينش في la classe 6. C'est un élément de bilan, c'est un élément des immobilisations. L'entreprise peut cependant déduire l'amortissement. Donc اشنو غادي ندير؟ هذيك 15000 ديال الثمن ديال داك ال matériel غن réintégrer ها. علاش؟ لانه c'est un élément de bilan، ما كاينش في la classe 6، وانا صارف فيه الفلوس، شاري واحد ال matériel صارف فيه الفلوس وما كاينش في la classe 6. اذا اي حاجه ما كايناش في la classe 6 وانا خلصتها كتسمى charge non déductible، خصني réintégrer ها automatiquement. ملي تسمع كلمه non déductible، réintégrer، صافي. D'accord. وشنو خصني نقص؟ هاد السيد، رجعوا للتمرين، هاد السيد حاط، عفوا سمحوا لي، حاط l'amortissement، جاب ذكر l'amortissement amortissable. شوف معايا، amortissable sur 3 ans. شوف الاخوان، الله يرحم لكم الوالدين، ملي كنبغي نحط شي immobilisation في ال bilan، ملي كنبغي نحطها في l'état de synthèse ال bilan، وملي كنبغي enregistrer ها في la comptabilité اللي هو ال bilan، ها les documents، surtout ال bilan، ملي كنبغي نحط l'immobilisation كنسجلها ب leur montant net، كنسجلها ب leur montant net، يعني ب le net ديالها، ما كنسجلهاش ب le brut في ال bilan، كنسجلها ب le net. اذا غنخلي لكم واحد الحاجه مهمه: فين ما يعطيكم شي حاجه في la classe 2 ويجبد لكم معاها l'amortissement، يعطيكم la durée de vie ولا يعطيكم le taux، حسبوا l'amortissement وحطوه في ال déduction. علاش؟ لان 15000 هو هو le brut وخصني انا نحولو نيت. باش نحولو نيت اش خصني ندير؟ خصني نقص منه l'amortissement. D'accord. باش نحترم les règles comptables، خصني نحترم القواعد المحاسباتيه. راه ما يمكنش نسجل واحد ال matériel اللي خاضع l'amortissement وعاطيني عليه l'amortissement وما نقصش منه داك l'amortissement ديالو. الا ما نقصش منه l'amortissement ديالو فكنكون ما احترمتش القواعد، خرقت القانون من القوانين او القاعده من القواعد ديال la comptabilité. C'est bon. Donc 15000 غن réintégrer ها كلها، لان هذا c'est un élément de bilan. D'accord. و le montant ديال l'amortissement غندير ليه la déduction. كيفاش غنحسب l'amortissement؟ D'accord. L'entreprise peut cependant déduire l'amortissement à condition d'apporter les rectifications qui s'imposent au niveau comptable. ها rectification يعني بمعنى تصحيح محاسباتي، خصني نصحح. غنشد هذيك la valeur d'origine اللي هي 15000، نقسمها على 3 ans غتعطيني 5000. D'accord. غنحطها في ال déduction، خصني تنقص لان كنهضر على 2019. D'accord. 2019، انا خدام في 2019. يعني l'amortissement ديال عام واحد اللي هو 2019. L'intérêt sur les crédits de trésorerie، هاد l'intérêt هذا اللي غنخلصو، l'intérêt داخل في le compte ديال la classe 6 اللي هو intérêt des emprunts et dettes. Intérêt des emprunts et dettes، ايوا بما انه داخل في la classe 6، اش غنقول عليه؟ C'est une charge déductible. C'est une charge déductible. Les intérêts et les agios versés aux banques et aux établissements de crédit sont déductibles sans aucune limitation. علاش؟ لان هاد l'intérêt هذا راه كاين في la classe 6، كاين، يعني كيتنقص ملي كندير les produits ناقص les charges، راه كيتنقص معاهم، d'accord؟ اذا déductible، هذا ما غندير ليه والو. ملي كنسمعو déductible، rien à faire، ما غندير ليه حتى شي حاجه. امتى؟ الا ما احترمش هذوك خمسة الشروط اللي قلت سلفا، او لا الا ما كانش ضمن la classe 6 كان réintégré، بحال هاد achat de petit outillage. Petit outillage، غنسول راسي فين كاين في ال plan comptable؟ غنلقاه في la classe 2، غنقول c'est un élément de bilan، d'accord؟ L'intérêt de compte courant d'associé، d'accord؟ Compte courant d'associé، هنا خصني ملي نوصل هادي اخواني، شوف هادي بالضبط، intérêt de compte courant d'associé، شوفوا الشروط ديالها. غادي تمشي تقلب ليا واش le capital totalement libéré ولا لا. هاي عندنا 500 الف درهم totalement libéré. هانا غنمشي نشوف ال capital واش totalement libéré. شنو هي totalement libéré؟ واش محرر كليا؟ الا كان محرر كليا، اش غدير؟ غادي تمشي تقارن ليا. نشوفوا بعدا هاد ال cas هادي، intérêt de compte courant d'associé، monsieur صالحي créditeur. ها هو هاد السيد هذا حاط في le compte ديال la société 100,000 درهم، d'accord؟ 100,000 هادي كتسمى l'avance، مسبق، يعني عاطي نصيبه ومسبق لينا 100,000 درهم، rémunéré au taux de 11.25%، le taux autorisé 2.25%. شنو هي ديك le taux autorisé؟ Le taux autorisé هي le taux fiscal، le taux اللي سامحين لك فيه في الضريبه. Fiscalement عندك الحق تخدم ب 2.25% وانت خدام ب 11.25%، يعني انت راك فتي ال plafond. شنو هو ال plafond؟ ها ال plafond هو 2.25% ديال l'intérêt اللي خصك تخدم به، وانت خدام ب 11.25%، يعني راه مdépasser le plafond، زايد على القياس. ها ال plafond fiscal راه هو 2.25. هاد مسيو صالحي، رجعوا معايا الاخوان للتمرين، هاد مسيو صالحي النصيب ديالو ولا ال capital ديالو كيمثل 25%. الا درت 500 الف 25%، شوفوا شحال غتعطيني. لاحظوا معايا الله يخليكم، 500 الف 25% هي 125 الف. هاد 125 الف اللي هي ال capital ديال مسيو الصالحي، ال capital ديال مسيو الصالحي، اش كدير انت ملي كيكون عندك ال capital totalement libéré، يعني محرر بشكل كلي؟ كتقارن ليا هاد 125 مع 100 الف. 100 الف شنو هي؟ هي ديك l'avance ديال le compte courant، d'accord؟ ديال le compte courant، la somme mise à la disposition de la société au compte courant. ها la somme اللي حاط هاد مسيو الصالحي في le compte ديال la société، وها ال capital ديالو. كنشوف، كنقارن ال capital ديالو اللي هو هذا مع la somme اللي حاط في le compte هي 100,000. الصغير، شكون الصغير فيهم؟ الصغير فيهم هو 100,000، هي le compte، le montant اللي حاط في le compte. اش غندير الا كان هذاك ال montant اللي حاط في le compte هو الصغير؟ كندير 100,000 درهم مضروبة في الفرق ما بين les taux. علاش الفرق ما بين les taux؟ باش نعرف هاد السيد بشحال مdépasser le plafond. بشحال مdépasser le plafond؟ الا درت 11.25 ناقص 2.25 راه هي 9%. هاد السيد راه مdépasser، فايت القياس، فايت الحد الاقصى، حيت هاد السيد خصو يخدم غير ب 2.25% صافي ويحبس، d'accord؟ هاد السيد لا، ما خدامش بهادي، خدام ب 11.25%. اذا داك الفرق بيناتهم خصو يتréintégra. 100,000 غنضربها في الفرق ما بين les taux وتعطيني هي 9000 درهم. هاد السيد مdépasser le plafond ب 9000 درهم، يعني هاد 9000 درهم غتولي charge non déductible وخصني نréintégrer ها، d'accord؟ حيت فات le plafond خصني نréintégrer. L'amortissement de la machine acquise au crédit-bail. نعطيكم الاخوان ال crédit-bail. شنو هو ال crédit-bail؟ ال crédit-bail هو انك انت راه غير مسلف هذيك ال machine. هذيك ال machine ما شاريهاش انت، غير مسلفها من عند شي مؤسسه. يعني هاد l'amortissement خصها تطبقوا المؤسسة اللي كاريه ليك، ماشي انت. L'amortissement. ديال داك ال matériel، حيت انت كون كنتي شاري داك ال matériel بحر مالك راه غت amortir، انت غتحسب ليه l'amortissement انت، حيت انت مالك، ملك ليه ولا مالك له، كنسميوه مالك لهذاك ال matériel. اما هنا شنو المعني ديال crédit-bail؟ crédit-bail هو انك غير كاري هذيك ال machine، هذيك la machine ماشي ديالك، ماشي ملكك، غير كاريها. donc l'amortissement هنا كيتعتبر charge non déductible، لان l'amortissement شنو هو القواعد ديالو؟ انا نعطيكم الشروط ديال l'amortissement باش يكون déductible. خاص هذاك l'amortissement يكون rattaché à l'exercice، تابع لذاك العام اللي حنا فيه، هذه اولا. ثانيا خصو يطبق على شي machine ولا شي matériel ولا شي immobilisation اللي تكون appartenant à l'entreprise، ملك للشركه. عاد هذيك الساعة l'amortissement كيولي charge déductible. اما هنا اش غنقولوا؟ l'élément هاد ال machine n'appartient pas à l'entreprise. علاش ماشي مملوكة للشركه؟ لان غير مسلفاها، غير كارياها. donc la dotation réintégrée، l'amortissement غن réintégrer وه، غيتعتبر charge non déductible. علاش؟ لان هاد ال matériel ماشي ملك للشركه. L'amortissement de la voiture de transport de personnes. ملي كنقولوا voiture de transport de personnes هي السيارة السياحيه، la voiture de tourisme، la voiture de tourisme. نرجع الاخوان نذكركم شنو هما الشروط تاع la voiture de tourisme. La voiture de tourisme كيقول لك ما خصهاش، le prix ديالها ما خصوش يفوت 300 الف درهم TTC، و le taux ما خصوش يفوت 20%. هادو هما الشرطين الاساسيين تاع la voiture de tourisme. نرجع معاكم الاخوان للتمرين ونشوفوا هاد la voiture واش احترمت الشروط ولا ما احترمتهمش. D'accord، نشوفوا. D'accord. L'amortissement d'une voiture Peugeot 308 utilisée par le responsable de production. Elle a été acquis. تشرات في 5 مارس. شحال دوزت عندي في 2019؟ ردوا بالكم لهاد القضيه، التاريخ راه مهم، ال comptable راه يقدر يكون غلط. ها تشرات في مارس، يعني دوزت شهر 3 و4 و5 و6 و7 و8 و9 و10 و11 و12، يعني دوزت 10 شهور. صافي، تشرات ب 385 الف درهم TTC. يعني هاد la voiture de tourisme، السيارة السياحية ديال الدوران، ها كنسميوها ديال التسركيل بهذا المعنى، فاتت 300 الف درهم. Le montant est dépasse، ها dépasse ولا excède 300 درهم، يعني فات 300 الف درهم. اش خاصني ندير؟ شوفوا ال comptable اش داير. 385 الف درهم. الغلط الاول ما احترمش القاعدة اللي خصو ما يفوتش 300 الف درهم. والغلط الثاني هو انه جا وضرب في ال taux. فاش خصو يضرب مثلا في حاجه، حيت هذه راه ما دوزتش عام كامل في 2019، هو حاسبها دوزت عام كامل، ضرب في 12. شوفوا الاخوان، ضرب في 12 على 12، 12 على 12 هي عام كامل. هي راه ما دوزتش عام كامل، دوزت غير 10 شهور. باش عرفتها؟ من شهر مارس هذا حتى لديسمبر. D'accord، من شهر مارس حتى لديسمبر. الا حسبت من شهر 3 حتى شهر 12 غنلقاها دوزت 10 شهور. هو اش داير؟ هو حاسبها مدوزه العام كله، يعني داير 12 العام، 12 شهر ديال العام كله على 12. هو ده غلط. اذا انا غنصحح الوضعية. شوف معايا مزيان، ملي كنبغي نصحح الوضعية الاخوان اش كندير؟ كنشد la base هو 300 الف درهم، كنضربه في 20% اللي هو le taux اللي عطينا اللي ما فتوش، انا ما فتش 20%، وكنضرب في 10 على 12. هاد 10 على 12 منين جات؟ كنحسب شحال من شهر دوزت عندي في 2019، من شهر 3 اللي تشرات فيه حتى لشهر 12 اللي غادي تسالي فيه العام، غنلقى 50000. هو شحال حاط في la comptabilité؟ 77000. هو شحال كان خصو يحط في la comptabilité؟ غير 50000. D'accord، هو حاط 77000. اش خصني ندير لذاك الفرق؟ La différence à réintégrer. La différence غندير 77000 ناقص 50000، 27000 درهم، غندير لها la réintégration. دائما ملي يكون عندكم شي حاجة فايته ال plafond ولا فتي ال plafond، داك الفرق كت réintégrer automatiquement. C'est bon. نشوفوا الحالة الثامنه. 8 une dotation ou amortissement d'un véhicule utilitaire. هادي véhicule utilitaire ماشي voiture de tourisme، الله يرحم الوالدين ما تخلطوش ليا هادي مع هادي. La voiture de tourisme ما خاصش الثمن ديالها يفوت 300 الف درهم TTC، و le taux ما يفوتش 20. هادو هما الشرطين ديالها، الشروط ديالها باش يكون l'amortissement ديالها déductible. Le prix ما يفوتش 300 الف درهم و le taux ما يفوتش 20%. اما هادي voiture véhicule utilitaire، عربه، تقدر تكون كاميو صغير، تقدر تكون fourgonnette، تقدر تكون شي حاجة اخرى من غير voiture de tourisme. ملي كنقول لك voiture de tourisme هي السيارة ديال. ديال السياحه، ديال الدوران، ماشي ديال السلعة وديال، d'accord. تشرات في le 2 juillet، ها انتوما، تشرات في نهار 2 شهر 7 2019. شحال دوزت عندي من شهر في 2019؟ دوزت شهر 7 و8 و9 و10 و11 و12، donc 6 شهور، donc 180 الف درهم hors taxe عادي. شوف، راه la voiture de tourisme هي الوحيدة اللي كتامورطا TTC، اما les véhicules الاخرين و les immobilisations الاخرين كيتامورطاو hors taxe. شوفوا الغلط اللي داير ال comptable، هي مدوزه 6 شهور في الحساب وهو ضارب غير في l'auto وحابس، d'accord. انا اش خصني ندير؟ خصني نصحح، خصني ندير la rectification comptable، ندير التصحيح المحاسباتي. donc غندير 180 الف درهم في 25% في 6 على 12، غتعطيني 22500. شحال حاط هو في الحساب؟ حاط 45000 درهم. غندير 45000 درهم ناقص 22500 هي 22500، وغادي نغيانتيغريها، d'accord، لان dépassa le plafond، السقف الاقصى. ها هو، ها الحساب الصحيح. هو فاش يحط 22500 حط 45000، داكشي اللي زايد خصو يتغيانتيغرا. Provision pour créances douteuses، شنو هما الشروط تاع ال provision pour créances douteuses؟ هذا الشرط مهم عندها هذه بالخصوص. Provision pour créances douteuses، كيقول لك الا بغى يكون charge déductible، هاد ال provision باش يكون charge déductible، ما نغيانتيغريوه ما نديروه في ال déduction، خاص la créance تكون individualisée et précise. Individualisée et précise، شنو هي individualisée؟ فردية ديال شخص واحد، وتكون précise محدده، يعني عاطيك السمية ولا شي حاجه. هنا اش كيبان لكم؟ هنا الا لاحظتوا كاينه s في الاخر، يعني ديال الجمع. هذه ماشي ديال فرد واحد، ديال مجموعة ديال الاشخاص، مجموعة ديال les clients، d'accord. اذا les créances faisant l'objet de provisions doivent être individualisées. هاد la provision هذا خاصو يكون فردي ديال شخص واحد، ماشي ديال مجموعة الاشخاص. La dotation n'est pas déductible. ها غندير 85000 في ال réintégration. علاش؟ لان هذه ماشي individualisée، ماشي فرديه. هذه راه عطاك des créances، عطاك الجمع، c'est bon. Provision pour risque d'incendie، l'incendie هو الحريق. Provision احتياط. شنو هو ال provision؟ هو الاحتياط. شوفوا الاخوان الشروط تاع les provisions، انا نعطيكم الشروط تاع les provisions باش يكونوا déductibles. خاص هاد ال provision باش يكون déductible خاص يكون مطبق على شي créance اللي هي individualisée. ثانيا، خاص هاد ال provision يكون كيدار على شي perte probable، يعني تكون خسارة محتمله، يعني تكون خسارة محتمله. ثالثا، تكون هاد ال provision rattachée à l'exercice، يعني تابع للعام اللي حنا فيه. رابعا، خاص هاد ال provision يطبق على شي charge اللي هي اصلا déductible، d'accord. Provision على واحد ال charge اللي هي اصلا déductible، تكون déductible باش يكون تا هو déductible. واخيرا، خاص هاد ال provision يطبق على شي حاجة اللي كتستاهل انها تخضع لل provision، يعني كتحترم القاعدة ديال la comptabilité، يعني ماشي حاجة تكون ما كنطبقوش على ال provision نوضو نطبقوا على provision، بحال هاد ال cas اللي عندنا هنا. L'incendie حريق، والحريق ما كنطبقوش عليه الاحتياط، كنطبقوا عليه l'assurance، التامين. Le risque d'incendie est obligatoirement couvert par une assurance. هذا كيدار عليه التامين وهو زاد دار عليه الاحتياط، دار عليه التامين وزاد دار عليه الاحتياط. La dotation n'est pas déductible، charge non déductible. غيانتيغري 45000 درهم. علاش؟ لان هاد l'incendie خصنا نديرو عليه التامين، ماشي الاحتياط. علاش قلت لكم انا خصو يحترم القاعده؟ يعني خاص شي حاجة تكون كتستاهل الاحتياط، ماشي غير كنديرو عليها الاحتياط وصافي. Provision pour garanties données aux clients، les garanties données aux clients، charge non déductible. هاد les garanties، الضمانات اللي كنعطيهم لل client، charge non déductible. اذا حتى ال provision اللي غيطبق عليهم حتى هو charge non déductible. علاش؟ لان قلت لكم دابا باش يكون ال provision charge déductible خصو يكون كيطبق على شي charge اللي هي اصلا déductible، d'accord. Provision non déductible 38000، غنغيانتيغريها. فين ما تسمع non déductible دير ال réintégration. Majoration pour paiement tardif de la TVA، les majorations et les pénalités. ردوا بالكم الاخوان، هذه فيها شرط. Les majorations et pénalités، الغرامات والزيادات، الا كانوا غيطبقوا على شي حاجة اللي هي étatique، يعني تابعه للدوله، كنسميوها حنا relatives à des réglementations et impositions et réglementations légales. يعني القواعد والقوانين والضوابط القانونيه، الا كانت هاد الغرامات صادرة من عند الدولة وغتطبق على شي حاجة اللي هي متعلقه بالضوابط القانونيه، بحال هاد ال TVA مثلا، انا ما خلصتش الضريبة للدولة والدولة عاقبتني، اذا هنا كيتسمى charge non déductible، d'accord؟ charge non déductible خصنا ن réintégrer يو. امتى غتقول لي هاد ال majorations pénalités، هاد الغرامات والزيادات، امتى كيكونوا déductibles؟ الا كانوا متعلقين sur marché، يعني وسط من متعلقين بال marché، يعني بينك وبين ال fournisseur او لا بينك وبين ال client. مثلا درتي واحد ال contrat بينك وبين ال client ولا بينك وبين ال fournisseur، وديك ال contrat ما احترمتيهاش، هذاك العقد ما احترمتيش، وهذا ال fournisseur ولا هذا ال client عاقبك، عطاك عقوبه، هذيك الساعة هذاك ال charge ولا ديك ال pénalité ولا ديك العقوبة كتسمى charge déductible، ما غدير ليها والو. علاش؟ لانها rattachée، يعني liée à l'exploitation، متعلقه بخدمة الشركه. اما هاد les majorations، les pénalités اللي كيكونوا صادرين من عند الدوله، حيت انت ملي ما لمن كنخلصوا الضريبه، هاد ال TVA هادي لمن كنخلصوها حنا؟ الدوله. اذا الدولة عاقبتك، هاد القوانين وهاد العقوبات اللي كيكونوا صادرين من عند الدولة حيت ما احترمتيش les réglementations et l'imposition légale، يعني القواعد والضوابط القانونيه، غتعاقب عليها، وبالتالي كيتسمى charge non déductible، غن réintégrer يوها. frais de réception، غنشوفوا هاد les frais de réception باش متعلقه، d'accord. Frais engagés lors de la réception donnés par monsieur Boulami pour l'inauguration de son habitation principale. هاد السيد هذا دار واحد، خلص شي واجبات ديال الاستقبال على ود السكن الرئيسي ديالو. غنسول راسي واش هاد ال charge عنده علاقة بخدمة الشركة ولا لا؟ هاد ال charge ما عندوش علاقة بخدمة الشركه، non rattaché ولا non lié à l'exploitation de l'entreprise، ما عنده حتى علاقة بخدمة الشركه. هذا السكن ديالو الخاص، دارو، الفيلا ديالو، دار فيها شي تخربيقه وخلص هذيك فلوس من فلوس الشركه. donc هنا كيتسمى charge non déductible، خصنا ن réintégrer يوه لانه ما احترمش الشرط من الشروط اللي قلنا. شنو هو الشرط من الشروط؟ هو non rattaché ولا non lié à l'exploitation de l'entreprise، ما عندوش علاقة بالخدمة الشركه. 16200 في réintégration. Don à la fondation محمد 6، محمد 5 pour la solidarité، charge déductible. هذه charge déductible ما غنديروها لا في réintégration لا في déduction. علاش؟ لان هاد les dons، انا نعطيكم الحصة الجاية واحد la liste تاع les dons اللي عندهم utilité publique، فائدة عموميه، وكاع الهبات اللي كيتقدموا المؤسسات اللي عندهم فائدة عموميه فكيكونوا charges déductibles. Cadeau publicitaire، هاد ال cadeau publicitaire عنده شرطين، عنده شرط ديالو. هاد les cadeaux publicitaires باش يكونوا charges déductibles خاص le prix unitaire، ثمن pièce وحده من هادوك les cadeaux ما يفوتش 100 درهم TTC. ثمن pièce وحده من هادوك les cadeaux ما يفوتش 100 درهم TTC. الا فات 100 درهم كيولي هذاك الخارج اللي عندكم ولا داك العدد كامل كيولي charge non déductible، خصو يت réintégra. شوف ها العدد اللي عندي 250 cadeau، شحال ثمن ال cadeau؟ ثمن pièce وحده 115، يعني فايته 100 درهم. Donc 250 غنضربها في 115 غتعطيني 28750، خصني نديرها في ال réintégration. علاش؟ لان هذا ال cadeau publicitaire ما احترمش الشرط اللي قلنا. شنو هو الشرط اللي قلنا؟ هو انه ما يفوتش 100 درهم. Il constitue une charge déductible tant que leur prix TTC est inférieur ou égal 100 درهم. امتى كيكون déductible هذا؟ قلنا الا الثمن ديالو ما فاتش 100 درهم كيولي déductible. اما الا فات 100 درهم كيولي هذا ال montant كامل اللي خرج لينا كيولي non déductible، خصنا ن réintégrer يوه. راه قلنا وكنعاودو نقولوا الا كان شي charge non déductible كنديروه في ال réintégration. C'est bon. 16 créance irrécouvrable. ال créance irrécouvrable الاخوان، نعاود نذكر هاد ال créance irrécouvrable غتلقاوها في la classe 6. الا مشيتو la classe 6 في les charges non courantes غتلقاو créance irrécouvrable. يعني هادي بما انها داخله في la classe 6 اش غنقول بانها charge déductible. D'accord. نذكر بواحد المعلومة، les charges déductibles كاع دوك les charges اللي في classe 6 اللي هما déductibles كيتحطوا في la comptabilité hors taxe. كيتحطوا في la comptabilité hors taxe. اي charge déductible كيتحط في la comptabilité hors taxe، كيتسجل في la comptabilité hors taxe، ماشي déductible، ماشي TTC. شوفوا هنا اش دار لينا، حاط ليا ال montant ديال هاد ال créance irrecouvrable، حاطه ليا TTC. اي charge اخواني، الله يرحم لكم الوالدين، اي charge في la classe 6 اللي هو déductible، يعني charge عادي كاين في la classe 6 وتعطاكم TTC، خصكم تحسبوا ال TVA وت réintégrer وها. علاش؟ لان باش ندوز من ال hors taxe لل TTC اش كنكون زدت؟ ذكروا معايا الاخوان، الناس اللي قراو la comptabilité générale العام اللي فات، باش ندوز من ال hors taxe ولا اللي قراو TVA، باش ندوز من ال hors taxe لل TTC اش كنزيد؟ ال hors taxe زائد ال TVA كيعطيني TTC، d'accord؟ هاد السيد كان خصو ي comptabiliser ها في ال comptabilité، ي comptabiliser ها hors taxe ماشي TTC. يعني هاد السيد راه زاد ال TVA، ما كانش خصو يزيدها وزادها. donc اش خصني ندير ليه انا؟ خصني ن réintégrer ال TVA، d'accord؟ كيفاش كنحسب؟ 51600 نقسمها على 1 زائد 20% اللي هي 1.2 باش نحولها hors taxe. ها هادي نحولها hors taxe، ومن بعد غنضرب في 20% باش تخرج ليا ال TVA. ها ال TVA، donc 8600 غادي ن réintégrer ها. علاش؟ لان هذا charge déductible، ايه، ولكن راه خصو يكون déductible hors taxe، ماشي déductible TTC، يكون déductible hors taxe. كاع les charges déductibles خصهم يتحطوا في la comptabilité hors taxe ماشي TTC. في الاخير الاخوان، غنجمع ال total ديال ال réintégration ديال هاد العناصر كاملين، غيعطيني 429620، ونجمع ال total ديال ال déduction اللي هو 45000 درهم، وغادي ندير résultat fiscal هو ال total ديال ال réintégration 429620 ناقص ال total ديال ال déduction اللي هو 45000 درهم، غتعطيني ال résultat fiscal هي 384 620، d'accord؟ الاخوان، كنتمنى ان هذا الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. نتمنى التساؤلات ديالكم، الاراء ديالكم، اي حاجه. بطبيعة الحال انا كنتقبل النقد، والنقد اللي يكون يعني بناء، يعني عنده يعني في المستوى، مرحبا به. واي واحد غادي يعطيني شي معلومة مرحبا بها. يعني احنا كلنا كنتعلموا الحمد لله. ما غاديش نقول زعما اللي كيقول انه راه وصل لواحد ال niveau وكذا وهذا، فراه كيضحك على راسو بهذا المعنى الاخوان ديالي. المهم اي واحد مازال كيتعلم، باقيين كنتعلموا وغنبقاو كنتعلموا ديما. والله يخليكم، نبغيكم انكم تكونوا دائما على اطلاع بال domaine ديالكم وما تفرطوش في ال domaine ديالكم، سواء دابا ما حدكم كتقراو او لا من بعد ان شاء الله ملي غتاخذوا les diplômes ديالكم. خصكم تبقاو en contact مع ال domaine ديالكم باش تقدروا تكونوا في المستوى من بعد ان شاء الله. والله يوفق الجميع وعواشركم مبروكه، ونتمنى من الله يبعد علينا هذا الوباء هذا، والله ييسر للجميع، ونتمنى لكم النجاح كامل ان شاء الله.